مرحبا الساعة، وين موجودين؟ بالسيتي فلاش. سيتي فلاش. نعم. في عجمان، مرة مقابل السوق الصيني. تنزيلات عندهم يا ابو علي تصل الى كم؟ 75%. يا سلام. تو ما كذا السالفة، انت وتنزيلات على العين وعلى الراس، لكن جايب لنا لي بكرتين. وانت من كيسك، انت من كيسك. ما من كيس، انت رجال عود، قايل لك انت رجال عود. والله لو احبي بي، لو احبي بي. انا قلت له يا ابو علي اذا انك ما تروم تمشي معذور. لا اروم. هو بدفني وانا اموري طيبة. ما لا دفوني، ما لا دفوني. دفني مدافع. كذا بتعين. ما انتم مكسرين. ما غتوني بقص لسانك. انت عين من الله خير، عين من الله. بس سير دف. انت عين من الله خير. دف يا ابوي، دف وراكم. خلكم متابعين وشوفوا العروض الطيبة من سيتي فلاش، عروضات تصل الى 75%. رجال عود ما بيبه، احنا ما سايرين البلاد، انت ما في البلاد، احنا برا البلاد. والله رجال عود. والله العظيم علي انواع واشكال مدلال، بس اباكم تشوفوا الاسعار الطيبة. سماع اللعبة، سماع اللعبة، ودر الاسعار يا فهد، لا تخبرهم عن الاسعار، هذا بيموت اليوم عندنا هنا. يلا ابوي، الموت كان بيني منك، انت من كيسك. شوف لي حد يجيب لي ماي. يا ابوي يجيبوا لي ماي، اللي دفوني، اللي شلون، شوف كيف ينتفض. يا ربي شوف كيف ينتفض. بردان. يا ابو علي انا قلت لك معذور اذا ما تروم تمشي. معذور فهد، انا امشي الحمد لله ما في شيء. نصور الاعلام، مرة تسعل، مرة دفوني، مرة شلوني. ينتفض بكبره بيموت. طيبة والله اموري طيبة. انت خليك دفني ابو راشد، ما تدفني ترى. انا ظهري انكسر ذا ترى، يعني ظهري. لا اله الا الله محمد رسول الله. انت اي من الخسيس. انا وراكم، من هي السيارة؟ وراكم وين تسيروا فهد؟ ما بقى والله يا ما تخطوا خطوة ولا انا وراكم. دف العمر. هذه الدلال، هذه دلال كريستال، انواع واشكال عندهم. سابقا كان سعرها على 70 درهم، حاليا سعرها على 24 درهم و99 فلس. ويا مرحبا الساعة، تنقى واختار عاد على ذوقك. يا سلام، شوف هذه الدله وشوف الدلال، انواع واشكال. هذه الدلال كلها كريستال، سابقا كان سعرها 75، حاليا على 29 و99 فلس. ويا مرحبا بكم. راشد، شوف الفخامة وشوف العرض اللي مسوينه، طقم دلتين، دلة القهوة ودلة الشاي. سابقا كان السعر على 190، حاليا على 59. وهذه الالوان الموجودة وهذه الاشكال الموجودة. يا بلاش. يا مرحبا الساعة. سلم، اباك تشوف هذا الطقم، تجيك دلة قهوة ودلة شاهي، زائد 6 اكواب للشاهي، 6 فنايل، زائد 6 استكانات. شو سابقا كان ب 400، حاليا على 199. يا بلاش. شوف يا ابو راشد هذا الجيك على كم؟ على درهم 99 فلس. بكم؟ درهم 99 فلس. يا بلاش. طول بعمرك. هذه الحرارات، هذا القسم كامل خاص للحرارات، وكل الحرارات الموجودة عليها خصم. احنا ما بنقدر نصور كل شيء موجود بسبب الزحمة الموجودة في المحل، لكن نعطيكم بعض التفاصيل. طقم للحرارات، يجينك 3 حرارات. شوف هذا الالوان الموجودة، سابقا كان سعرها على 420، حاليا على 199. وهذه الالوان الموجودة. طقم حرارات اشكال وانواع، قبل كم؟ على 270، وتو؟ على 139. يا سلام سلم. عندهم 4 الوان من هالحرارات، بنزل لكم صوره، سووا capture. يا مرحبا بكم في سيتي فلاش. يا سلام سلم يا ضيفنا، لو زرتنا لو وجدتنا، نحن الضيوف وانت صاحب المنزل. كم هالدله كانت؟ سابقا كانت على 250، حاليا على 100 درهم. طيب بعد فانا طقم كامل يا اخوي. ونفس النقش موجود. يا ضيفنا لو زرتنا لو وجدتنا، نحن ضيوف. من 250 على 100 درهم هذا. يا سلام سلم. يعني خذ لك هذا الطقم ب 100، وخذ لك هذه الدله ب 100، وانت الربحان. ويا مرحبا يا ابو سيف. شوف هذا البوفيه، يجوك عربان وتخلى لهم هذا البوفيه. ما مشكلة العربان، اهم شيء السعر. ب 160 سابقا، حاليا على 50 درهم. على كم؟ على 50 درهم. يا سلام سلم. وعندهم من الاحجام 4 احجام، عاد انت تنقى واختار الحجم اللي تباه. قرب يا فهد، راعي السمبوسه، راعي القيمات، راعي اي شيء تبي تحطها، امورك طيبة. سابقا كانت على 95، حاليا على 40 درهم. يا سلام. وهذه الكمية موجودة. ويا مرحبا بكم. الله يبلع. سلام يا ابو سيف. ان بغيت تتخلى التانج، ان بغيت تتخلى ماي، شوف هذا الطقم يجيك جيك مع 6 اكواب. على كم؟ سابقا كان ب 50، حاليا هذا الطقم كامل على 25 درهم. يا سلام سلم. وين فهمتوا؟ يا سلام، شوف هال design، شو هالترتيب. شوف هذا الطقم يجيك هذا الجيك مع 6 اكواب. حلو. سابقا كان على 140، حاليا على 50 درهم. على كم؟ على 50 درهم. يا سلام. ولا بعمرك هذا طقم الشوربة، ينك 6 ملال شوربة زايد هذه الملة الكبيرة زايد الخواشيق زايد هاي القاعدة اللي تحت. سابقا كان سعرها على 90، حاليا على 56 درهم. هذا طقم الشوربة يا ابو يا سيف. سلام سلم. تعال دف دف دف، وين صرتوا عني ودرتوني؟ يا ابو علي تعال نسوي الاعلان يا تسوي شغل. الاعلان فهد ودرتوني. هذا وين هذا وين صار؟ ابو يا راشد. ابوك احنا جايين في شغل وانت تو يوم انت انا برجال. ربيعكم انا. لا اله الا الله. والله العظيم. وين لقيته ذا؟ هو يوم ما هذا تيمل فيه ويا ابني انا غايب في هالسوق هذا من كبره ما اندليت وين ما اعرف وش طحت هناك. شوف كيف تكلوس زين يا ابو ابوي. علي خلي يشيل لك السيارة ورقد. ودع. ما بصير ورقد. بردان فهد، في برد حمى يا اني حمى بردان مرة ما خايس طول وراكم. يا ابوي ما بجيبه، وهذا ما تو من مسؤول عنه؟ انت؟ تدفع علي بالموت لوش. يا ابوي كنا بنموت. لا اله الا الله محمد رسول الله. ابو راشد وين حاطين عندك ما ابو اعرف راشد؟ ابو راشد لو ما هذا تيمل دف ابوي دف دف دف. اللي دف. زين خليه يوصلك السيارة. لا ما بس السيارة فهد، انا بعلن وياكم. بعمرك شايف هذا الطقم؟ شوف وش فيه، 4 اكواب ينك و4 ملال و4 صحون صغار وهذا ال4 صحون كبار. سابقا كان سعره على 70، حاليا على 40 درهم. ويا مرحبا بكم. شال الحرارات. فهد رخاص، 3 حبات تعرف بكم؟ ب 26 درهم. وقبل على كم؟ قبل كان في الاربعينات اظني، غاليات قبل. تو 3 على 26. هي على 26. سير ابوي سير، بس السيارة فهد بتقدمكم. دف دف. والله المحل كبير والاتباب تحصله موجود في سيتي فلاش. شوف انا اقول لك شوف. ها طيس اشكال وانواع. هذا لوش حق الحلوى. يا سلام. عيد جاي انك، رمضان جاي انك، ابغى بيصير يردوا عليك بيت جديد. نعم خاوية، دف دف ابو راشد دف. انا تعبت ما تعورني ظهري من دف يا ابوي دف، لا تستخرنا دف دف. دلكت معك انا بس الا ما عرفت شو امتلت فيه ابو راشد انت الله يهديك. ولا هذا اللي حاطين في السيارة جفوني ويجيبوني. كل اللي في موجود في المحل عليه خصم. يا مرحبا بكم سيتي فلاش في عجمان. تعال تعال هنا تعال شوف، تعال شوف لي هذا وش هذا اللي فوق، شوفها طاولة لي. جيبها لي. لا اقول لك يتعمر بعد متعلم هالطبع. هذا يتعمر. اشوف. راوي. شوف لي ابو راشد، شوف لي. هذا تبع. ايه ذهب ذهب، صبر صبر. يا سلام سلم. اشكال وانواع. والله طيبة. ان شاء الله بنزل لكم صور بعد هذا الفيديو لبعض المنتجات الموجودة في هذا الركن كامل، وسووا capture. يا مرحبا بكم.